الرحمن، خلينا نشوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم هذا راح اصور تحديث للعبة انا كنت مرة احبها. الحين بشوف اذا المايك يشتغل. okay، ما دام المايك يشتغل خلاص خلينا نروح. الحين بوريكم كم شيء لان ما ابغى اليوم يكون فيديونا طويل. كل ما اسوي فيديو طويل لهذه اللعبة ما يجيني. يلا الحين عاد اول شيء يعني سريع سريع ندخل في الفيديو. مثلا شوفوا هذا الشبح، اذا اخذته منه راح هو في مسابقة تجمعين اشباح كثيرة. اذا جمعتي الاشباح هذه الكثيرة في 29 اكتوبر راح يعلنون الفايز. طبعا انا في بنت سمعت منها هذا الخبر قلت لازم اقول لكم، لان اذا ما شفتوها عاد انا هذا اقول لكم. وبصراحة اشكر البنت اللي قالت للمسابقة هذه. والحين انا مثلا عندي 300 شبح مجمعة. وبعد في 29 اكتوبر زي ما قلت يا جماعة راح ينزلون 5، بيختارون 5 ناس، 5 فائزين، وبيعطونهم 1000 جوهرة خضراء. wow damn. وهنا طبعا انا اعلى وحدة في تجميع الاشباح. واها طلعيني في الباب. وبعطيكم كم شيء تسوونه اذا فرغتم. مثلا هذه اللعبة مرة حلوة، انصحكم تجربونها. ومثلا وين ايوه هذا هو الروبوت الكبير. في عاد العاب داخل متنوعة، في العاب راح تربحين منها ticket. خلنا ندخلها بوريكم الالعاب اللي بتربحون منها ال ticket. طبعا الحين انا معي مثلا 335 ticket. خلاص من هنا اقدر اشتري اشياء بال ticket وفي اكثر. وهذه الالعاب مثلا هذه اللعبة ما هذه اللعبة ما قد اعطتني ticket، بس هذه اللعبة قد اعطتني. وكرة القدم هذه لا لعبتها ما هي يعني خايسة، ما حبيتها. هذه تعطي ticket بس حسافة أظن انهم بيغيرونها. وهذه تعطي ticket خلاص. وفي هنا سيرفرات ناس مبدعين ما شاء الله تبارك الله سووها، يعني مو سيرفر زي الحين اللي أنا فيه، لا جايبين بيوتهم ومصلحين في هذا الشيء، مبدعين بصراحة، أرفع لهم القبعة. وبور يعني بصراحة الفيديو ما راح يكون طويل، وممكن عاد على حسب بشوف. والحين مثلا بوريك تا على العموم هذا بوريكم. ايوه مثلا هنا تروحون عند هذه البنت وتضغطون عندها هذا خلاص، وهي عاد الحين تقول له جمع 20 اناناس و10 من هذه وكذا زي ما انتم شايفين. تسكيني بروح خليني انطلق. hey okay ايش في bro؟ طبعا علق عندي، بس انتم انصحكم تجربونها حلوة وبتعطيكم زي الشيء. والحين بنروح البحر واوريكم شيء في البحر، مو في البحر نفسه يعني قريب عن البحر. خلاص بنروح هنا. طبعا هنا لازم نروح عنده يعطينا pickaxe نكسر هذه. إذا كسرناها إذا جمعتوا 40 تقدرون تاخذون هذه، وإذا تبون أكثر بعطيكم أماكن. مثلا هذه يتكسر وهذه يتكسر. وبعد إذا تبون زيادة أكثر من كذا برضو عشان تفتحون هذا الصندوق، عندكم مثلا هنا في البحر عندكم مكان مليان وكثير بعد، انتم بس روحوا دوروا في ال map راح تلقون. يعني ترى هو لعبة يعني ما هي map. وبوريكم اسم اللعبة، هذه هي زي ما انتم شايفين. بصراحة ما أعرف أقرأ الإنجليزي كويس، فهذه هي اللعبة، اسم اللعبة. أنصحكم تجربونها مرة خيال. وقبل يعني ما نخلص الفيديو نروح لبيتنا. هذا هو بيتي. طبعا أنا شاور اليوم أثبته بوريكم الحين بيتي. هذا هو بيتي، ناوي أصمم أكثر يعني ما راح أتركه كذا. هذا هو المطبخ، هذا هو المكان، مكان كذا أجلس فيه. هنا. غرفتي، هذا حمامي الله يكرمكم، ناوي أضيف عليه بعد. وهنا عاد غرفة الحيوان الأليف، كل ما أنا أجيب حيوان أليف أول ما يوصل level 5 خلاص. هذا حمام الله يكرمكم وبس. وهنا هذه نهاية فيديونا اليوم، و bye.